مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقاؤنا اليوم حول موعظة نبوية تتصل بالبيئة وتنمية البيئة والمحافظة عليها، وكيف نحسن التعامل مع الموارد والثروات التي منحنا الله إياها وسخرها لنا. يقول تعالى: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. الرسول صلى الله عليه وسلم إنسان بشر يعالج مسائل مجتمعه حتى يصل بالمجتمع إلى درجة خلقية عالية في التعامل مع الأطفال، وفي التعامل مع النباتات، وفي التعامل مع الطير والحيوان. دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم حديقة لرجل من رجال الأنصار، فوجد بداخله جملا. شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن به حزنا، فذهب إليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ومسح على رأسه، فهدأ الجمل وذهب ما به من حزن. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لمن هذا الجمل؟ من صاحب هذا الجمل؟ فقال رجل: أنا يا رسول الله. فوعظه رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة علمية موضوعية هادئة هادفة تؤكد له أننا مسؤولون عن النعم التي أنعم الله بها علينا، ومن بينها الإبل والبقر وغير هذه من النعم التي أولانا الله إياها. فماذا قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أخي المشاهد، كيف وجهه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ قال له: اتقوا الله في هذه البهائم، أو في هذه البهيمة العجماء. والعجماء يعني التي لا تتكلم. اتقوا الله في هذه البهائم فإن بهيمتك هذه قد شكت إلي أنك تجيعها وتدئبها. هو يسبب لها مشاكل، صاحبها يجيعها فلا يعطيها غذاء كاملا، صاحبها يدئبها من الدأب. الدؤوب يعني العمل المتعب المتواصل، يعني لا يريحها. وهكذا نجد أن الرسول صلى الله عليه وسلم يستخدم الموعظة لمصلحة الآخر وهو الحيوان، لكي يعيد السنة والخلق والسلوك إلى الوسطية والرحمة والاعتدال، حتى في التعامل مع الحيوان. لأن للثروة الحيوانية والثروة النباتية ولكل الثروات أهميتها في قوة المجتمع والمحافظة على أمن المجتمع. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى جملا قد التحق ظهره ببطنه، وهو كناية عن الجوع. فوقف رسول الله صلى الله عليه وسلم
وقال: اتقوا الله في هذه البهائم العجماء، اركبوها صالحة وكلوها صالحة. كيف نفهم هذا التوجيه النبوي وهذه الموعظة النبوية؟ اركبوها صالحة يعني حققوا لها تغذية مناسبة لمهمتها، أعطوها من كل عناصر التغذية التي تجعلها صالحة للركوب إذا مشت بكم، مشت مسرعة، مشت قوية. اركبوها صالحة وكلوها صالحة، يعني إذا أكلتموها وأنتم تطعموها الطعام المناسب وتغذونها وتهتمون بها وترعون صحتها، إذا أردتم أن تذبحوها وجدتم بها طعاما صالحا لأن يغذيكم ولأن يحقق لكم تغذية كاملة. أخي المشاهد الكريم، إن الموعظة التي وجهها رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أصحاب الحيوانات الذين يهملون في تربيتها وفي إعدادها وفي الاهتمام بها، إنما هي واعظ لنا جميعا نحافظ من خلاله على ثروات مجتمعنا. وما أجمل أن يسمع المسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما أراد أن يحرك فينا مشاعر الرحمة ومشاعر الحب لكل شيء، للحيوان، للطيور، للنبات، عندما قال لنا إن رجلا ممن كان قبلكم قد سقى كلبا فغفر الله له بهذه السقيا التي سقاها للكلب. ويكفيك أيها المسلم أن تعلم أن الرسول صلى الله عليه وسلم أخبر عن بغي، يعني امرأة كانت تمارس فعل الفاحشة في الأمم السابقة، فوجدت حيوانا كلبا أو قطة فأطعمتها وسقتها، وقد جاء في الرواية وفي الحديث أن الله غفر لها بذلك. إن للموعظة دورها في إصلاح المجتمع وفي إصلاح الرحمة مع الحيوان والرفق مع الحيوان. وقد سبقت الحضارة الإسلامية كل الحضارات الأخرى في الاهتمام بالحيوانات، فكانت هناك في الحضارة الإسلامية مراكز الاهتمام بالحيوان ومداواة وعلاج الحيوانات. أخي المسلم، لا يبقى إلا أن أقول لك: هل اتضحت لديك صورة الإسلام في الرفق بالحيوان وفي الاهتمام بالحيوان من خلال مواعظ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ بارك الله فيكم وجمعنا بكم على خير، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.